صلاة الميت واجبة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا حيا قيوما دائما أبدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وتحنن على محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت وتحننت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، إنك على كل شيء قدير. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والأئمة المعصومين وعبادك الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك ولي الباقيات الصالحات، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذه المسجات أمامنا المحرورة المظلومة الشهيدة أمتك وابنة عبدك وابنة أمتك نزلت بك وأنت خير منزول به، احتاجت إلى مغفرتك وأنت غني عن عذابها. اللهم إنا لا نعلم من ظاهرها إلا خيرا وأنت أعلم بها منا. اللهم إن كانت محسنة فزد اللهم في حسناتها وضاعفها لها، وإن كانت مسيئة فتجاوز اللهم عن سيئاتها واغفرها لها. اللهم عرف بينها وبين أوليائها النبي الكريم وأهل بيته الطيبين الطاهرين، وعندك نحتسبها يا رب العالمين. واخلف على عقبها في الغابرين، وعندك نحتسبها يا رب العالمين. واغفر لنا ولها يوم الدين. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واحشرنا مع الأبرار.